برحب بطلبة الصف الثالث الإعدادي اللغة الإنجليزية كلغة أجنبية التانية. هنشوف المنهج كله على بعض من موقع الوزارة. هنلاقي فيه 3 modules. Our World الموديول الأول فيه 3 units: Visitors to Egypt, Books and Reading, Festivals and Special Days. الموديول التاني Achievements هنلاقي فيه Science and Technology, Achievements, Inventors. الموديول التالت Reaching Our Goals, all about sports, how we learn the senses. Total of 9 units. كل unit فيها grammar, فيها functions and vocabulary features. في اليونت الأولى بيبقى فيه tools for life، في project. في اليونت التانية why in Egypt معلم مصر و critical thinking في اليونت التالتة. وفي ال black beauty الستوري المكونة من 3 chapters هنشوفها. Unit 1 اللي هي visitors to Egypt زوار مصر أو السياح tourism اللي هي السياحة. هنلاقي ال vocabularies بازار اللي هو المحل اللي بيشتروا منه أو البازار. snorkeling اللي هي رياضة الغطس. windsurfing اللي هو ركوب الأمواج. youth hostel اللي هو نزل الشباب. الأوبجيكتيف هنا إن احنا نعرف ازاي نكتب ايميل. الايميل بيبدأ زي ما احنا شايفين dear كاثرين. dear زائد اسم الشخص اللي احنا بنرسله، ومقدمة بتبدأ مثلا I'm so happy to hear that، أنا فرحانة جدا إنك جاية أنت وأسرتك. بعدين بتبدأ تقول لها ال information أو ال recommendation أو pieces of advice، نصايح ايه تعمل لما تيجي الغردقة. وبعدين بتنهي في الآخر ب have a great time، أتمنى لك وقت سعيد أو رحلة سعيدة. أو ممكن نستخدم أي جملة مشابهة والإمضة بتاعتها أو اسم الشخص المرسل. هنلاقي كمان في lesson 2 giving advice، ازاي تدي نصيحة لشخص ب should أو shouldn't. should لما بتيجي تقول a good idea، حاجة المفروض يعملها، و shouldn't لما تيجي تنصحه انه ما يعملش حاجة او حاجة مش المفروض انه يعملها. هنلاقي بعدين مجموعة في lesson 3 مجموعة من الكلمات برضو ممكن تكون جديدة. concert اللي هي الحفلة، tour اللي هي رحلة، shopping اللي هو بيعمل تسوق، for a walk يعني يذهب للتمشية go for a walk، go into the country يعني يدخل للبلد، visit ancient sites الأماكن القديمة أو الآثار القديمة، a garden الحديقة، historical buildings الأماكن الأثرية أو التاريخية، the old town المدينة القديمة، a bazaar اللي هو البازار. هنلاقي في lesson 3 زي ما قلنا asking for recommendations، ازاي انك تسأل بقى حد انه يقول لك النصيحة بتاعته، فتقول له where do you suggest we start، تحب او تنصحنا ان احنا نبدأ منين. do you recommend a tour with a guide or going to the bazaar، يعني انت بتنصحنا ان احنا نروح في رحلة مع مرشد، وتنصحنا ان احنا نروح البازار. what the best place to buy souvenirs، ايه احسن مكان نشتري منه هدايا تذكارية. is there a good place to eat near the museum، في مكان كويس ناكل فيه قريب من المتحف. وبعدين هنلاقي برضو في الفانكشنز بوكس giving recommendation، ازاي انك تدي نصيحة. I recommend تبدأ بالجمل دي I recommend a tour or you buy a guidebook، انا بنصحك انك تعمل كده. I suggest that we start، انا بقترح انك تعمل كده. the best place to، افضل مكان انك تعمل كده او to try traditional Egyptian food، انك تجرب الاكل المصري. you can انك تقدر تعمل كده برضو. buy a guidebook تشتري كتاب او دليل. at the tourist information center. هنلاقي في lesson 4 tools for life، دي هسيبها لكم بقى تحلوها. مجموعة من الجمل هتلاقوها مظللة، دي اللي هي تختار منها الإجابة الصحيحة، وكلماتها سهلة ما فيهاش أي كلمات صعبة. وأشوفكم في بالنسبة ليونت 2 lesson 1 هنلاقي يونت 2 طبعا عن books and reading الكتب والقراءة. فهنلاقي أول objective عن how to see a book review، يعني ايه book review. book review طبعا اللي هو التقييم بتاع كتاب. فهنلاقي محادثة dialogue أو الconversation اللي قدامنا بين طارق وعمر، وطارق وعمر بيحاولوا يدور على كتاب يقروه، وطارق بيقول له على كتب التحقيقات اللي هي detective stories. فعمر بيقول له دي طويلة جدا are too long. فطارق بيلاقي كتاب
عمر بيقول له ده شكله about traveling. 10 facts about the world. 10 حقائق عن العالم، وبيقولوا ان التقييم بتاعه جيد. فالقصة دي كلها عشان يقولك انه review يعني تقييم. بعدين هنلاقي في ال grammar books ال comparatives and superlatives for comparison. هنلاقي few اللي هي أقل من حيث العدد، و fewer اللي هو few يعني قليل طبعا، fewer اللي هو أقل، the fewest اللي هو الأقل من حيث العدد في مجموعة وسط مجموعة، ده اللي بيسموه superlatives. little يعني صغير أو قليل. less يعني أقل من حيث الكمية أو حاجة غير معدودة. the least اللي هو superlatives بتاعها اللي هو الأقل من حيث الكمية. هنلاقي بعدين في lesson 3 story عن شخصية بتمشي 5 أيام بدون مية وفي ظروف صعبة وما بتشوفش غير يعني شجر، ما فيش أشخاص بيقابلوها، وقصة من النوع التشويقي في ظروف خطر، وبيدور على مكان قبل ما الدنيا تضلم والشمس تغيب يقعد فيه. ففجأة بيلاقي شخص قدامه وضوء كشاف، فبيطمن ان هو في امان. هنلاقي بعض الكلمات او الفوكابلريز trembling اللي هي يرتجف او يرتعد، او على الشجر هتلاقيها معناها ان الشجر بيتهز بشدة يعني. هنلاقي في الفانكشنز بوكس expression او expressing feelings. I feel يعني انا اشعر، او felt شعرت. frightened يعني خايف. quite happy يعني سعيد. ده بيكلمك على الستوري، بيقولك هي خلتك تشعر بايه. excited دي برضو من الكلمات اللي هي معناها مش يعني تشويق، شعرت بان انا مهتم او متحمس اسمع اللي هيحصل بعدين. do you feel sad شعرت ان القصة حزينة. هنلاقي بعدين في البروجكت بيطلبك تعمل short summary او تلخيص للفيفوريت بوك بتاعك، تستخدم فيه 150 words، وانك write down the important points of the story. هنا بيطلبك يعني تتكلم عن lesson 1 عن الفيستيفالز او الاحتفالات and special days والايام المميزة. هنلاقي في article number 1 article يعني مقال، هنلاقي spring festivals احتفالات الربيع. بيجايب لنا من 4 أماكن مختلفة. بيبدأ طبعا بشم النسيم في مصر اللي هو بنحتفل بيه من 4000 سنة nearly 4000 years ago. بعدين بيقول في اليابان ان هم بيحتفلوا بآلاف الأشجار اللي بيبدأ يظهر عليها الزهور small flowers first appear on thousands of trees across the country. فالناس بتروح الجناين زي شم النسيم كده عندنا. وفي ذانيكا في البوسنة، دي مدينة بيحتفلوا فيها بالربيع زي شم النسيم برضو، بان هم بيعملوا كميات كبيرة من البيض hundreds of eggs بالمئات، وبيوزعوها for free. في استراليا في مدينة اسمها كامبرا. طبعا استراليا في الجزء الثاني او الاخر من الكرة الارضية، فبيحتفلوا بيه في سبتمبر. والمدينة دي بيظهر فيها مليون beautiful flowers، في حوالي مليون زهرة بتظهر في وقت الربيع، وبيحتفلوا هما بيسمعوا ميوزك. فبعدين في lesson 2 هنلاقي present and past simple passive. دي يمكن قاعدة مهمة جدا. we use passive or the passive when we don't know the subject of a sentence or when the action is more important than the subject person who does it. يعني احنا بنستخدم الباسيف او المبني المجهول لما ما بنكونش عارفين مين اللي عمل الحاجة دي، او لما الحاجة دي بتكون اهم من اللي عملها. We can also use by plus noun to talk about the person or thing that does the action. فالفورم بتاع ال present simple passive بيبقى am or is or are plus not، طبعا لو نفي، plus past participle. في الexample الأولاني in Bosnia the people cook eggs in a big pan which is active. في الباسيف بقى بنقول in Bosnia eggs are cooked in a big pan.
The form of the past simple passive is was or were plus past participle والنوت طبعا بينهم لو negative. I didn't send the email في الactive. The email wasn't sent في passive. To make yes or no questions, the form is am, is, are, was, were plus noun or pronoun plus past participle. زي الexample اللي هو are special food eaten at the festival? Yes, they are. This toy is fantastic. Was it made in Egypt? Yes, it was. Question words come before the verb be اللي هو am, is, are, was, were. For example, why is fish sometimes kept in special freezers? How was fish cooked in the past? بعدين في lesson 3 هنلاقي شوية كلمات زي parades اللي هو موكب زي اللي شايفينه في الصورة، costumes اللي هي الملابس المتعلقة بالحفلات، decorate يزين، lanterns اللي هي الفوانيس أو مصابيح الكبيرة زي اللي في الصورة دي. هنلاقي برضو في ال function books using sequencing words. First of all في بداية الكلام، next بعد كده أو التالي، afterwards بعد هذا، after بعد، before قبل، at أثناء أو في الوقت الحاجة، at midnight في الليل، at midday في نص اليوم أو في وضح النهار، the next day اليوم اللي جاي، the next morning الصباح القادم، the next afternoon الظهر القادم أو الظهيرة القادمة. في lesson 4 هنلاقيه بيكلمنا بتفصيل أكتر عن شم النسيم في article أطول شوية، وتأسيسها من 2700 قبل الميلاد والتقاليد المرتبطة بيها والبيض والملوحة والكلام اللي احنا عارفينه ده كله. Unit 4 Science and Technology العلوم والتكنولوجيا. lesson 1 كله بيدور عن ال STEM schools، ودي نوعية من المدارس معروفة اختصار ل science اللي هو العلوم، التكنولوجيا engineering الهندسة and math والرياضيات. العلوم أو المدارس اللي بتركز على العلوم دي بيسموها STEM. هنلاقي الكلمات اللي بالأحمر essential اللي هي أساسي، focus تركيز أو يركز، encourage يشجع، data اللي هي المعلومات، expert اللي هو الشخص الخبير في المجال. فالارتيكل ده بيتكلم عن أهمية الأربع مجالات دول بالذات في إن هما يعني بيخرجوا ناس كتير لسوق العمل، ودلوقتي محتاجينهم، في المستقبل كمان هيبقوا محتاجينهم أكتر. فمهم إنك تبقى في الأربع مجالات دول، لأن طبعا مفيش حد ميستخدمش كمبيوتر دلوقتي أو يقدر يتعامل معاه. وبعدين هنلاقي في lesson 2 expressing certainty and uncertainty. في grammar books might, must and can't be. We can use these modal verbs to say how sure we are about something. قد ايه احنا متأكدين. فلو might we use might to say that we are not sure، ان احنا مش متأكدين. Example: the phone is ringing. It might be Aunt Mona but I'm not sure. التليفون بيرن، ممكن تكون طنط منى بس انا مش متأكد. We use must be when we feel sure that something is true or when we feel sure about it. You must be Selma's sister. You look very similar. انتي أكيد أخت سلمى لأنك شبهها خالص. We use can't be when we feel sure something is not true. That can't be a real dinosaur. There aren't any dinosaurs on Earth. ده مش ممكن يكون ديناصور حقيقي لأنه خلاص مبقاش فيه ديناصورات. الكلمات برضو الموجودة هنا: bored اللي هو ملان، fast سريع، fit في كامل لياقته البدنية، friends أصدقاء، happy سعداء، tired تعبانين. هنلاقي في lesson 3 what problems can polluted water cause. What do you think we can do about these problems؟ المشاكل اللي بتواجه المية وتلوث المية وإيه نقدر نعمل. وفي الفانكشن بوكس بيرجع تاني ل expressing certainty التأكيد و uncertainty عدم التأكد من شيء باستخدام I'm sure أنا متأكد، must be can't be زي ما قلنا، والنيجاتيف بتاعه. بعدين في lesson 4 ال tools for life عن
some essays و stories. وبعدين lesson 1 unit 5 طبعا كلها عن achievements الإنجازات. في lesson 1 هنلاقي vocabulary زي genius noun بيتكلم عن person with a very highly developed brain اللي هو العبقري. computer programming اللي هو البرمجة. writing the systems that make a computer work كتابة الأنظمة اللي بتخلي الكمبيوتر يشتغل. intelligent اللي هو الشخص الذكي أو اللي بيستوعب بسرعة. very quick to learn and understand things. software the different systems used by a computer الأنظمة بتاعة الكمبيوتر. skill ability اللي هي القدرة أو المهارة. sum اللي هي معضلة. math problem to work out. award اللي هي جايزة. a prize given for an achievement. بعدين هنلاقي article بيتكلم عن محمود وائل اللي هو a child genius طفل عبقري. أخته وهي عندها 6 سنين كان باباها بيذاكر لها وقال لها مسألة رياضة، فمحمود جاوبها وهو عنده 3 سنين ما بيعرفش يتكلم كويس. بعدين قناة من القنوات استضافته، ومحمود وهو عنده 7 سنين درس في الجامعة الأمريكية عشان يحسن الإنجليش بتاعه بدعوة منهم. وبعد 3 شهور بقى يتكلم إنجليش كويس بما إنه عبقري. وفي يوم من الأيام هو بيذاكر عدى على برمجة الكمبيوتر ودرسها وبقى يعني مشهور فيها، وجامعات كتير دعيته ان هو يبدأ يدرس فيها وهو لسه عنده 11 سنة. لكن هو قرر يخلص المدرسة الأول وبيفضل انه يرجع يدرس الجامعة بتاعته في مصر. فده الارتكل بتاع محمود. وبعدين هنلاقي في lesson 2 ال ability or inability اللي هو استخدام could, couldn't, was, were, able to أو not بالنيجاتيف. To talk about ability in the past we use could or couldn't. I could swim when I was 6 but my brother couldn't swim until he was about 10. أنا كنت أقدر أعوم وأنا عندي 6 سنين لكن أخويا ما كانش يقدر يعوم حتى وهو عنده 10 سنين. In yes, no questions we usually use short answers. Could you read when you were 6? كنت بتقدر تقرأ وانت عندك 6 سنين؟ Yes I could. No I couldn't. When we talk about ability in specific situation in the past, we don't use could, we use was, were, able to plus infinitive or couldn't. يعني لما نتكلم عن موقف معين في الماضي بنستخدم I was able to find your street but I couldn't find your house. في الحالة دي بنستخدمش could، بنستخدم was or were able to plus infinitive أو couldn't في النيجاتيف. question words come before was, were. In yes or no questions we usually use short answers زي ما قلنا. what were you able to see at the concert؟ ايه اللي قدرت تشوفه وانت في الحفلة؟ yes I was في الإجابة. no I wasn't. فلما تسأل سؤال were you able to do the homework كنت قدرت تعمل الهومورك بتاعك؟ yes I was no I wasn't. able قادر على. able to. could يقدر برضو على الاستطاعة. couldn't ما قدرتش. wasn't able to ما قدرتش. هنلاقي بعدين في lesson 3 اتكلم عن انجازاتك. وهتلاقي شوية vocabulary زي count العد. do a subject تعمل حاجة. memorize يفتكر. play يلعب. read يقرأ. speak يتكلم. spell ينطق ينطق الحروف يعني أو الكلمات. swim يعوم. write يكتب. هنلاقي في الفانكشن بوكس ازاي to add information. ف adding information نلاقي فيه 3 expressions مكتوبين. furthermore اللي هو بالإضافة إلى ذلك. in addition to بالإضافة إلى. أو in addition اللي هو كمان زي ما بنقول كده باللغة العامية. وفي lesson 4 هنلاقي فيه برضو vocabulary تاني اللي هي award جايزة. degree الدرجة العلمية. medal اللي هي ميدالية. trophy اللي هو كأس أو هدية أو جايزة. وهنلاقي البروجكت بيتكلم عن انك تختار person انت شايف ان هو يستحق achievement. هنلاقي في الصورة اللي جنبها مختارين مثلا واحدة مختارة مامتها اذن
the best mother in the world، هي أفضل أم لأن هي ساعدتها في كل حاجة وفي الامتحانات وكده. فده البروجكت اللي في الوحدة. lesson 1. اليونت طبعا كلها عن الانفنتورز المخترعين. هنلاقي أول article بيتكلم عن robots in our lives، الروبوتات في حياتنا. هنلاقي الكلمات اللي بالأحمر volcanoes اللي هي البراكين، cleaners اللي هي المساحات، vacuum clean اللي هو طبعا المكنسة الكهرباء، واللون ماورز ده نوع من أنواع الروبوتس. فهنلاقي الارتيكل ده بيتكلم عن الروبوتات وتطورها وازاي بدأت تستخدم حتى في 2012. في منها طبعا تحت المية وفي منها في البراكين، وفي 2012 ودوا واحد منها لكوكب تاني عشان يكتشفها، وان هي دخلت في حياتنا وبدأت حتى تستخدم كأداة تخاطب بيها الناس التانيين وتقدر تخاطب ناس من الفاميلي والchildren، ودي حاجة مهمة ممكن نستخدمها في الهوسبيتالز في المستشفيات. هنلاقي في كلمات هنا زي cleaners زي ما قلنا، entertain يمتع أو أداة استمتاع يعني، to have fun، و faces اللي هي أوجه، recognize إن هو يتعرف على، voice اللي هو الصوت. هنلاقي في lesson 2 الجرامر بوكس بيتكلم عن الترانزيتيف والintransitive verbs اللي هي بالعربي نقول عليها الفعل المتعدي واللازم. Transitive verbs have a direct object. Some transitive verbs also have an indirect object. مثال على الأولاني اللي هو direct. Tariq asked a question. What did he ask? A question. فده direct object. هو سأل سؤال. Tariq asked me a question. Who did he ask? He asked me. فده indirect object. Samir bought me a present. سمير اشترى لي هدية. Samir bought a present for me. ده برضو مثال على ال direct وال indirect. Note: transitive verbs plus indirect object plus direct object زي علي sent me an email. علي بعت إيميل ليا. Transitive verbs plus direct object plus to or for plus indirect object زي علي sent me an email أو علي sent an email to me. دي بقى غير الأولانية، يعني علي بعت الإيميل to me ليا، نفس المعنى بس بفورم مختلف. A verb is intransitive when it doesn't have a direct object. The sentence can be complete with just noun plus verb. زي The baby is sleeping. الطفل نايم. أحمد runs fast. أحمد بيجري بسرعة. We left early in the morning. احنا مشينا بسرعة في الصبح. Let's run هنا اللي هي زي في الصورة، يعني يلا بينا نجري. في lesson 3 هنلاقي زي إعلان school science competition. Are you a young inventor? أنت مخترع صغير. Perhaps you've got a fantastic idea for a new product or something that you will help the world in some way. Why don't you enter our school science competition؟ ده زي إعلان لو أنت عندك فكرة تساعد بيها العالم، ليه ما تنضمش لينا في المسابقة بتاعتنا. The main idea of the story في vocabulary اللي هي الفكرة الرئيسية في story في القصة. The place of the story المكان. Describe characters أوصف الشخصيات. Number of sentences اللي هي عدد الجمل. Grammar اللي هو grammar طبعا النحو. Spelling النطق. هنلاقي في ال function books emphasizing a point تأكيد على نقطة وأهميتها. You must remember to infinitive، يعني you must remember to describe characters well. لازم تفتكر انك توصف الشخصيات كويس. You must remember that sentence. You must remember that grammar rules are important. لازم تفتكر ان قواعد النحو مهمة. برضو ممكن نستخدم don't forget to infinitive. Don't forget that sentence، يعني ما تنساش. It's necessary or important to infinitive، حاجة مهمة أو ضرورية إنك وتقول بعدها الجملة الفعل في المصدر. هنلاقي في lesson 4 the invention of ships and sails. The eye in Egypt بيتكلم عن
نشأة المراكب وبدايتها في مصر من 4000 سنة قبل الميلاد، بما ان الناس كانت بتعيش على ضفاف النيل فاستعملوا المراكب كوسيلة مواصلات. هنلاقي الكلمة اللي بالأحمر اللي هي oars اللي هي المجداف أو المجاديف بالجمع، sail اللي هو يبحر، وهنلاقي steam ship اللي هي السفن اللي كانت بتعمل بالبخار. جيب لنا تطورها من wooden boats الخشبية لترانسبورت ships المراكب اللي استخدمت في التنقل، وستيم بعدين اللي هو البخار، والأويل اللي هو مراكب الزيتين. all about sports كل حاجة محتاج تعرفها عن الرياضة. lesson 1 بيتكلم في الارتيكل عن sports history اللي هو تاريخ الرياضة. بيتكلم عن رياضتين أساسيين اللي هم أو أساسيتين اللي هم الراكت أو التنس والباسكت بول. ففي أول 2 paragraphs بيتكلم عن التاريخ بتاع الراكت، وإن هو في ناس بتعتقد إن هو من مصر عشان كلمة راكت مشابهة لكلمة راحت اللي هي hands راحة اليد. وفي ناس بتعتقد ان هو مخترع عن طريق الفرنساويين French in the 11th or 12th century اللي هو القرن ال11 او ال12. واندور كورتس اللي هي الملاعب الداخلية انتشرت في القرن ال13th century القرن ال13، وناس كتير بدأت تلعب اللعبة دي اللي هي كانت قصيرة على الأغنياء فقط في البداية. بعدين في الباراجراف الثالث بيتكلم على الباسكت بول اللي هو was invented in 1891 في 1891 عن طريق الكنديان تيتشر مدرس كندي اسمه جيمس نيسميث. فده كان مدرس اخترع اللعبة دي وحط عمودين على كل عمود في أول ملعب واحد في آخره. وكانت اللعبة قبل ما الشبكة يقطعوها كانت عن طريق ان حد يجيب الكرة في الشبكة ولازم يجيبها تاني من الشبكة بعد ما يسكور، يعني اللي هو يسجل هدف قبل ما يخترعوا موضوع ان هم يقطعوا الشبكة ده. بول اللي هو عمود او كرة السلة اللي هي السلة نفسها يعني. في lesson 2 هنلاقي ال obligation and necessity في grammar books. obligation اللي هو الاضطرار أو الفرض، necessity اللي هو الضرورة، have to had to obligation، must mustn't for obligation as well. we use have to or has to talk about rules قواعد or things that other people say are necessary، الحاجات اللي الناس تقول عليها ضرورية. زي we have to go to school on time، يعني لازم نروح المدرسة في الوقت المحدد. we use don't or doesn't have to talk about things that are not necessary. ده النفي بتاعها. she doesn't have to hurry، she isn't late for school، مش لازم تسرعي لأنك مش متأخرة على المدرسة. the past simple form is had to which is the same for all subjects. I couldn't go to the park yesterday because I had to finish my homework. ما قدرتش اروح البارك او الحديقة عشان كان لازم اخلص الواجب. The negative of the past simple is didn't did not plus have to plus infinitive زائد المصدر. We didn't have to do computer studies when we were at primary school. فده it shows lack of necessity in the past، يعني مكانش ضروري ان احنا نشتغل على الكمبيوتر او نعمل دراسة الكمبيوتر عشان كنا في البرايمري سكول. make questions with question word did plus subject plus have to plus infinitive. زي how long did you have to wait until the bus arrived، قد ايه اضطريت تستنى لغاية ما الباص يجي. we use must or mustn't plus infinitive without to say that something is important to do or important not to do. حاجة مهمة تتعمل استخدم لها must أو mustn't. زي you must see the doctor or a doctor. you've been ill for a week، انت عيان بقالك اسبوع لازم تشوف دكتور. he mustn't park here، it's against the law، مش المفروض انه يركن هنا لان ده ضد القانون. هنلاقي في بعض الفوكابلريز زي cook meals يعني يطبخ وجبات، do revision يراجع، get up early يصحى بدري، go to bed early ينام بدري. في lesson 3 في بعض الفوكابلريز as well. spectators اللي هم المشجعين، athletes اللي هم الرياضيين،
Olympic Games الرياضات الأولمبية، stadiums اللي هي استادات، prizes الهدايا، countries holding the games البلاد المستضيفة للمسابقات. في الفانكشن بوكس contrasting information اللي هو التباين أو المعلومات المختلفة. لما نيجي نقولها نستخدم in the past في الماضي. The Olympic Games were held in Greece only. However على الرغم من ذلك today the Olympic Games are held in different countries. قبل كده كانت في اليونان بس دلوقتي في أماكن كتير أو بلاد كتير. although بالرغم من there have been changes يعني معناها انه حصل تغييرات. لما تيجي في أول الجملة it's always a great achievement to win a game. ده إنجاز عظيم انك تفوز بالجيم أو بالماتش. referee اللي هو الحكم، opponent اللي هو الخصم أو الفريق المضاد. بعدين هنلاقي tools for life، congratulate اللي هو يحيي أو يشجع أو يهنئ، apologize اللي هو يعتذر. how we learn ازاي نتعلم. في lesson 1 هنلاقي في article بيتكلم عن how intelligent are you، قد ايه انت ذكي او قد ايه استيعابك سريع. فبيتكلم في الارتيكل ده ان being very intelligent can help people to do amazing things. انك تبقى ذكي ده بيساعدك انك تعمل حاجات كتير. وألبرت أينشتاين كمثال كان عالم كبير وعظيم، لكن ما كانش كويس في كل حاجة لأنه كان عنده مشاكل في القراءة. بيكلمك عن الإكسبرتس اللي هما بيعتقدوا ان في ناس intelligent في different ways، يعني مش الذكي بس ذكي في العقل، لكن الانتليجنت او القدرة على الاستيعاب دي في مجالات كتير زي اللغة، زي الرياضة، زي الموسيقى، زي انك تتحكم في جسمك زي الرياضيين. كنترول اللي هو يتحكم، بالانس اللي هو الحفاظ على الاتزان. وبعدين بيقولك انه في ناس بتقدر تتحكم في مشاعرها، السيلورز او البحارة، القدرة عندهم او الانتليجنس عندهم في ان هم يقدروا يلاقوا طريقهم في وسط البحار. فاذا كان الانتليجنس ليه طرق كتير، فبالتأكيد الطرق اللي نقدر نتعلم بيها مختلفة من واحد للتاني. في ناس عن طريق الاكسرسايز، في ناس عن طريق ان هي تتعامل مع ناس تانية، وهكذا. بعدين هنلاقي في lesson 2 grammar books ing forms. ing forms can be used as nouns، الأفعال اللي هي زي المثال ده I would like to read a book. to read the verb نقدر نخليه noun ازاي؟ ان هو reading is enjoyable، القراءة ممتعة. The ing nouns can be the subject or object of a sentence، ممكن تبقى الفاعل أو المفعول. زي I love learning، أنا بحب القراءة، كده دي فاعل object، مفعول آسف. washing up isn't my favorite thing to do. washing up ده كده subject، ده الفعل. learn the spelling changes when you add ing. for example writing، swim بقت swimming، lie بقت lying. lying in bed for a long time isn't healthy، انك تقعد في السرير وقت طويل ده مش حاجة صحية. note prepositions are followed by ing form of the verb. they thank you for baking my cake mom، شكرا انك خبزتي الكيكة بتاعتي يا ماما. not all words ending in ing are nouns. ليه؟ لأن swimming is fun دي كده noun، لكن we are swimming ده كده verb. هنا هنلاقي في lesson 3 كمان function books اللي هو بيتكلم عن talking about problems، ازاي تتكلم عن المشاكل بتاعتك. I'm afraid that، أنا خايف إن that I have a problem using the internet، عندي مشكلة في استخدام الإنترنت. I find it difficult to، أنا شايف إن ده موضوع صعب. look for the information that I need، إن ألاقي المعلومة اللي أنا عايزها. the trouble is that، المشكلة إنه I spend too much time playing computer games، إن بقضي وقت طويل بلعب computer games. asking about and offering help، إزاي تطلب من مساعدة. have you got any problems، عندك مشكلة، ده كده بتحاول تقدم مساعدة. what's the matter، إيه المشكلة. let me see if I can help you، يعني خليني أشوف كده إزاي أقدر أساعدك. في lesson 4 tools for life والproject إزاي تعمل quiz of your own،
زي بنديك مثال هنا are you better at science subjects or art subject، يعني انت احسن في العلوم ولا في الفنون. are you good at using modern technology. are you a city person or country person، تحب المدينة ولا الأرياف. فده مثال ازاي تعمل البروجكت بتاعك. وبعدين the senses، الحواس، lesson 1. قبل ما نبدأ حابب انوه بس ان ساعات كنت بقول subject اللي هو الفعل، انا اسف، هو طبعا تعرفين هو التابع او الموضوع. فنبدأ في موضوعنا lesson 1. لويس برايل في الارتيكل ده بيتكلم عن طريقة برايل اللي كلنا عارفينها ونشأتها، وبرايل نفسه اللي هو اتولد في 1809 وأصيب بالعمى بعد حادثة وهو عنده 3 سنين. equipment اللي هي معناها معدات بالأحمر. work out معناها انه يلاقي حل، فكان بيحاول يلاقي حل ازاي يحسن بيه السيستم، لانه كان وقتها في 14 كتاب في المكتبة المدرسة اللي دخلها في باريس، اللي هي يقدر يقراها عن طريق dots system instead of letters بدل الحروف. في 1821 قابل شخص اسمه شارلز باربرير اللي هو قدر يساعده في ان هو يحسن السيستم. وهو عنده 15 سنة كتب أول كتاب بلغة الإشارة، وقدر يحسن السيستم في مجالات كتير، وطبعا بقى باسمه برايل. وفي الوقت الحالي التكنولوجيا بقت أسهل، وبقى عن طريق الكمبيوتر في سيستمز أسهل وطريقة لقراية برايل برينترز. وبعدين بنلاقي في lesson 2 الجرامر بوكس non-defining relative clauses. We use non-defining relative clauses to give us extra information about the noun، إن هو يدينا معلومات إضافية عن الاسم. We use the relative pronoun who for people، زي مستر زكي who lives next door is a scientist. فنيجي نقول مستر زكي اللي عايش جنبي ده عالم، فده بيدينا معلومات أكتر. هو مع الشخص أو مع الأشخاص. We use the relative pronoun which for things and animals، مع الأشياء. Elephants which live for around 45 years are found in Africa. الأفيال اللي كانت عايشة 45 سنة نلاقيهم في أفريقيا. We use the relative pronoun where for places and when for time. where للأماكن، when مع الوقت. زي where هنلاقيه في we went to visit my cousins in Luxor where they have lived since 1970. The photo shows Alexandria in 1990 when my parents lived there. We use the relative pronoun whose to show possession، الامتلاك. Mr. عادل whose factory produces cotton cloth is very rich. There is always a comma before a non-defining relative clause and after the clause if it's in the middle of a sentence. زي ايه؟ I went to visit my friend who lives in Port Said. فهنلاقي هنا comma before. The post office which is opposite the bank is crowded today. هنلاقي هنا before and after. بعدين هنلاقي في lesson 3 كلمات زي set up اللي هي يعد أو يبدأ، hand out يسلم أو يعطي. هنلاقي كمان beach اللي هو الشاطئ، concert اللي هي الحفلة قلناها قبل كده، lunch اللي هو الغدا، the park الحديقة، shopping التسوق، sport match اللي هو مباراة. هنلاقي في الفانكشن بوكس inviting people would you like to، تحب. I would like to invite you to، أنا أحب أدعوك إنك. accepting invitation إنك تقبل بقى الدعوة. I'd love to، أنا أحب أعمل كده. that sounds great أو it sounds great، دي حاجة جميلة. refusing invitations لو بقى عندك ظرف ومش هتقدر تقول I'm sorry، أنا آسف. I'm afraid I can't، للأسف مش هقدر. I would love to but I can't because، أنا أحب أعمل كده بس للأسف مش هقدر عشان، وتقول السبب أو العذر. في lesson 4 اللي هو I in Egypt زي ما اتعودنا هنلاقي the deaf school in Cairo، مدرسة الصم في كايرو اللي هي أنشئت في 1982.
للأطفال من أنحاء مصر، وفيها 70 طفل بيعيشوا هناك وبيروحوا البيوت بتاعتهم في الويك اند أو في الأجازات والأجازة آخر الأسبوع. وبيتعلموا في المدارس دي الساين لانجوج، وبيتعلموا كمان لغات والمواد اللي أي طفل بيتعلمها، وبينصحوا ان هم اهاليهم تتعلم كمان ساين لانجوج. وفي الوقت الحالي في المدارس في مدارس اكتر طبعا اتعملت لهم، وكمان بيدخلهم في المدارس العادية عشان مفيد ليهم ان هم يسمعوا الناس او يعني يتعاملوا مع الناس اللي هي بتسمع already بشكل طبيعي، ده مفيد ليهم. فده نهاية اليونت، ونشوفكم مع تلخيص البلاك بيوتي. تلخيص قصة الحصان الأسود أو الجمال الأسود. الحصان الأسود أو الجمال الأسود دي رواية نشرت في عام 1877 للكتابة الإنجليزية أنا سويل، كانت ألفتها في السنوات الأخيرة من حياتها، والرواية بعدين أصبحت بشكل فوري أفضل الكتب مبيعا. وسويل بعد 5 شهور من تاريخ نشرها ماتت. اتباع منها 50 مليون نسخة، وتعتبر أحد أكثر الكتب مبيعا على مدار العصور يعني. بتحكي الرواية ذكريات الجواد المشار إليه في العنوان اللي هو الحصان الأسود اللي بيتكلم بصيغة المتكلم، هو اللي بيحكي الرواية. بتبدأ بأيام الجواد الأولى اللي كان فيها مهر صغير مع أمه في إحدى المزارع الإنجليزية، مرورا بحياته الصعبة في لندن لما كان بيجر عربات للأجرة، والنهاية بفترة تقاعده السعيدة في الأرياف. هنلاقيها متقسمة على 3 شابترز بيحكوا ال3 مراحل دول. قابل الجواد الصعوبات الكتير اللي قابلها، وشاف ذكريات كتير وحكايات فيها عطف وفيها قسوة. شاف 2 كانوا ملازمينه في الطريق اللي هنتعرف عليهم بعدين. وشاف مجموعة من المواقف فيها عطف وشفقة ووعي بالمعاملة الحسنة للخيول. دي كانت من الدروس اللي الكاتبة بتحاول توصلها. وأنا ضافت ملاحظات تفصيلية ووصف شاملة عن سلوك الخيول مما يدل على صدق الرواية دي ومحاكتها للواقع. خلينا نشوف البلوت overview بالإنجليش. Black Beauty. In full, Black Beauty, the autobiography of a horse, the only novel by Anna Sewell and the first major animal story in children's literature. The author wrote it to induce kindness, sympathy, and an understanding treatment of horses. It was published in 1877, shortly before Sewell's death. Black Beauty by Anna Sewell. زي ما قلنا أنا سويل هتلاقوا فيه مقدمة عنها في بداية القصة اللي هي من 1820 ل 1878. was born in England in 1820 في 1820. ولما كانت طفلة حصل لها حادثة وسببت لها مشكلة في رجلها، وكانت وسيلة تنقلها هي الحصان، وقدرت تكون علاقة قوية مع الحصانة، وعملت الرواية دي عشان توصي الناس ان هم ازاي يعملوهم كويس. وكانت من انجح الروايات على مر العصور زي ما قلنا. in 1877 ده الوقت اللي كتبتها فيه. الكاركترز بتاع Black Beauty. people former Gray اللي هو Black Beauty's first owner اللي هو في chapter 1. Squire Gordon, the first owner who Black Beauty works for. Mrs. Gordon, Squire Gordon's wife. John Manley, a kind man who is Squire Gordon's helper. Joe Green, a boy who helps John Manley. Earl Smythe, a rich man who buys Black Beauty from Squire Gordon. Lady Smythe اللي هي Earl Smythe's wife. York اللي هو Earl Smythe's helper. The horses, Black Beauty, the black horse who tells the story. Merrylegs, a short fat horse who carries the children at Squire Gordon's. Ginger, Black Beauty's friend who has had a difficult past. Places, Pertwee Park, the country home of Squire Gordon. Earl Shell Park اللي هو the country home of Earl Smythe.
chapter 1 هنلاقي ال early years my early years على لسان black beauty بتحكي الوقت اللي كانت فيه في المزرعة الجميلة مع مامتها، ومامتها بتنصحها نصايح عن التعامل مع الناس، وجون مانلي ومعاملته الطيبة. وبعدين هنلاقي هنا انه سكوير جوردن بيشتريها من جون مانلي، بيشتريها، والجون مانلي بيكون الهيلبر بتاعه، فبيبقى في علاقة بينهم قوية. بتقابل ماري ليجز، بتقابل جينجر، وبيبدأوا ياخدوا على بعض، وسكوير جوردن ومعاملته برضو الطيبة. بعدين هنلاقي في شابتر 2 بقى بداية المواقف الصعبة difficult journeys، وهما في طرف لندن في طريق على البريدج والفلودد في العواصف والفيضانات والكراش الحوادث اللي حصلت لهم، وازاي اضطرت لما اشتراها مالك جديد ان هي تشتغل كعربية أجرة، وشافت مواقف صعبة وتعبت وجالها إصابات. بعدين في شابتر 3 هنلاقي جو جرينز لسن، اشتراها مالك طيب تاني وبدأت تتعافى، وفي نهاية حياتها الدروس اللي خدتها من المعاملة مع الناس طول الفترة دي. ده باختصار الكتاب يعني عشان مطولش عليكم، ولو احتجتوا اي حاجة قولولي. لو في اي كلمات صعبة قابلتكم، بس هي قصة سهلة ولذيذة وفي منها فيلم برضو اللي حابب ممكن ابعتهولي.